السلام عليكم، معكم أستاذة سناء. في هذا الفيديو غندير لي زيكزيرسيس على درس ديال لي ميلونج ديال الاولى اعدادي. دونك كنتمنى انكم تفرجوا في الفيديو وما تنساوش كيف العاده تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد. نبداو بسم الله. نبداو بليكزيرسيس 1. دونك ليكزيرسيس 1 اش كيقول لنا ريبوندر باغ فري او فو، يعني نجاوبوا بصحيح او غلط. عندنا مجموعه ديال الجمل، دونك كل جمله غادي نحاول نقراها وغادي تاكدوا منها وغادي نشرحها باش تعرفوها واش صحيحه ولا غلط. حاولوا توقفوا الفيديو وخرجوا ليكزيرسيس عاد باش تشوفوا لا كوريكسيون. دونك اول فراس كتقول quand le sel se dissout dans l'eau on le voit plus, il a disparu. قالك بان الملحه من كتذوب في الماء ما كنبقاوش نشوفوها بالعين المجرده، كتختفي. واش صحيحه ولا غلط؟ الجمله الثانيه si un mélange est homogène on ne voit pas ses constituants. الجمله الثانيه كتقول بان الخليط راه متجانس وما كنشوفوش المكونات ديالو. صحيحه ولا لا؟ يعني الخليط المتجانس اذا كان ما كنقدروش نشوفوا المكونات ديالو. الجمله الثالثه اش كتقول لنا لو اي ويل سون دو ليكيد نون ميسيبل، يعني الماء والزيت راهم جوج ديال السوائل غير قابلين للامتزاج. صحيح او غلط؟ الكاتريام فراز كتقول لك لو سكر اي لو فورم ان ميلونج هيتيروجين. قال لك السكر والماء كيشكلوا لينا واحد الخليط اللي هو غير متجانس. الجمله الاخيره une émulsion n'est pas obtenue par dispersion sous forme de gouttelettes d'huile. قالك بان هذاك الميلونج اللي كيتسمى ليمولسيون ما كنحصلوش عليه من خلال التشتت، يعني داك التشكل ديال الفقاعات ديال الزيت. والصحيح ولا لا؟ دونك نتمنى انكم تاخذوا وقتكم وتخدموا ليكزيرسيس عاد باش تشوفوا لا كوريكسيون. بالنسبه لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1، دونك لا فراز نيميرو 1 فري، حيت فعلا ان الملحه من كنديروها في الماء وكنديروا لاجيتاسيون دونك كنشوفوا من بعد هذاك الاناء اللي دايرين فيه الملحه مع الماء ما كنبقاوش نشوفوها بالعين المجرده، كتختفي، كيولي يبان لينا على شكل فاز وحده، يعني ما كنبقاوش نشوفوا الملحه بوحده والماء بوحده. بالنسبه للجمله الثانيه si un mélange homogène on ne voit pas ses constituants، صحيحه حتى هي. علاش؟ حيت الخليط المتجانس من الخاصيات ديالو اننا ما كنشوفوش المكونات ديالو، يعني كيكون على شكل فاز وحده. الجمله الثالثه l'eau et l'huile sont deux liquides non miscibles. قالك بان الماء والزيت هما جوج ديال السوائل غير متجانسه. صحيحه. علاش؟ لان الماء والزيت من كنخلطوهم وكنديروا لهم لاجيتاسيون دونك الزيت كيطلع الفوق حيت خفيف والماء كيبقى لتحت، دونك كيبانوا لك راه ما كايناش على شكل فاز وحده، ولكن كيبان لك راه كاينين جوج طبقات. بالنسبه للجمله الثالثه الرابعه لو سكر اي لو فورم ان ميلونج هيتيروجين، وهذه غلط، حيت الملحه السكر والماء من كنخلطوهم في واحد الاناء دونك يعطينا واحد الميلونج اللي هو هوموجين، ما كنبقاوش كاع نشوفوا السكر، كيولي يبان لنا خليط واحد. هذه غلط، هذا سي ان ميلونج اللي هو هوموجين. بالنسبه للجمله الرابعه الخامسه une émulsion n'est pas obtenue par dispersion sous forme de gouttelettes d'huile. قالك بان هذاك الميلونج اللي كنسميوه حنا ليمولسيون ما كنحصلوش فيه على دي غوتليت ديال الويل، يعني هذوك الفقاعات ديال الزيت. غلط، هو يا راه واحد الميلونج اللي ملي كنديروا لاجيتاسيون يعني ايميدياتمون كنديروا لاجيتاسيون كيبان لك واحد الفقاعات ديال الزيت هما الاولين، عاد باش كيتسناو شويه الوقت وكيبان جوج طبقات، كيكون الزيت الفوق خفيف عاد باش كيكون الماء لتحت. ندوزو ليكزيرسيس 2. دونك ليكزيرسيس 2 كيقول لنا كومبليت لو تيكست بار لي مو سويفون، يعني هنايا في ليكزيرسيس غنحاولوا نملؤوا الفراغات في الجمل التاليه. دونك هذوك لي مو اللي غادي نديروهم في الفراغات كاين عندنا هوموجين، هيتيروجين، ميسيبل، نون ميسيبل، dioxyde de carbone et déplacement d'eau. Donc عندنا deux liquides sont dits s'ils forment un mélange. Deux liquides sont dits s'ils forment un mélange. دونك هادو دو فراز اللي غادي نملؤوهم بالفراغات اللي كاينين الفوق بالكلمات في الفراغات المناسبه. tous les boissons gazeuses contient، قالك زعما ان كاع المشروبات الغازيه مناش كتكون، يعني اشنو فيها ليليمون برينسيپال اللي كنا شفنا في الكور. on recueille le gaz d'une boisson gazeuse par، هنايا كنقلبوا على لا ميثود او لا تكنيك اللي كنجمعوا بها الغاز من واحد الميلونج. دونك نتمنى
توقفوا الفيديو وتستخدموا ليكزارسيس هو الاول عاد باش تشوفوا لا سوليوشن. Donc la solution de l'exercice 2, deux liquides, donc pour la première phrase, deux liquides sont dites, donc l'oul que تكون miscible s'ils forment un mélange homogène. Donc les deux phrases راهم بحال بحال غير إلا درت miscible خاصني ندير un mélange homogène. إلا درت non miscible خاصني ندير un mélange hétérogène. Donc pour la troisième phrase, tous les boissons gazeuses contiennent de dioxyde de carbone. حنا هادي خدمناها درنا في l'expérience اللي درنا في الكور فلو ديال الشو اش كيطرالي il se trouble. donc من il se trouble يعني عندنا لو CO2. من عندنا لو CO2 يعني هو واحد الغاز اللي هو دائما كيكون في لي بواسون غازوز. on recueille le gaz d'une boisson gazeuse par déplacement d'eau. donc هاد déplacement d'eau كما قلنا في الكور هي واحد تكنيك pour recueillir le gaz. donc ندوزو l'exercice 3. L'exercice 3 قال لك on réalise les mélanges suivants. عندنا 3 mélanges. donc الميلانج الاول فيه الالكول بلس لو. الميلانج الثاني فيه l'huile بلس لو. الميلانج الثالث فيه لو فينيغر بلس لو. donc نلاحظوا حنايا لي ميلانج في الفوتو. donc quelle est la nature de chaque mélange يعني شنو الطبيعه ديال شاك ميلانج. خاصني نعرف انا واش هذاك الميلانج واش هوموجين ولا هيتيروجين. donc نتمنى انكم توقفوا الفيديو وتخدموا l'exercice عاد باش تشوفوا la solution. pour la correction ديال l'exercice 3, donc pour الميلانج الاولاني عندنا الالكول بلس لو. كنلاحظوا في الصوره بان الالكول بلس لو كيعطينا واحد الميلانج اللي هو هوموجين. علاش؟ حيت كيكون على شكل فاز وحده ما كنشوفوش لي زيليمون كل حاجه بوحده مفرقه وانما كنشوفوه على شكل فاز وحده. donc pour الميلانج الثاني اللي هو الزيت مع الماء كنشوفوا ان الميلانج فيه جوج طبقات. فيه الطبقه الفوقانيه اللي هي الزيت علاش حيت خفيف اللي ليجير. دونك الطبقه الثانيه هي الماء. هذا الميلانج كنسميوه هيتيروجين. بالنسبه للميلانج الثالث هو الفينيغر مع يعني الخل مع الماء. الخل مع الماء كما كنشوفوا في الصوره راه واحد الميلانج اللي هو هوموجين. علاش؟ حيت هو كيكون في اون سول فاز. دونك بويسكو هو اون سول فاز ما كنشوفوش الفينيغر بوحدو كنشوفوا الماء بوحدو مفرقين راه هوموجين. دونك كنتمنى انكم فهمتوا لي زيكزارسيس مزيان وما تنساوش انكم تطرحوا لي الاسئله اللي عندكم وشكرا.